أولياء الأمور نعم. أصبحوا جزء من المشروع. لك مكانة خاصة في قلب الله. الحمد لله شاركت بعدة مسابقات. وتعيش في نعيم. ما لي شغل مقدمة، أنا قارئ القرآن. هذه هي التجربة الواضحة أمامك العملية. أنت شنو خسران؟ يعني كلها تقريبا إحنا عندنا باليوم شيخنا 24 ساعة. أعظم ربح وتجارة أن تردد القرآن في كل زمان، وأعظم فخر واعتزاز أن تصاحب آيات الرحمن، وأجمل تكريم لأي إنسان هو ذاك الوسام الذي يرتبط بأعظم كلام، إنه وسام القرآن. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله، حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أندى. مشروع اليوم هو أحد أفضل مشاريع حفظ القرآن الكريم للصغار، وهو مشروع الماهر قبل الصف العاشر. يعني الولد يحفظ القرآن قبل أن يصل إلى الصف العاشر، فالحفظ في الصغر كالنقش على الحجر. كثير من الآباء يتمنى أن ولده يحفظ القرآن، ولكن هناك آباء يتمنى ولده يحفظ القرآن ويتقن القرآن، لأن الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. الأجمل في هذا المشروع أن يشرف عليه فضيلة الشيخ محمود الرفاعي، مشروع قرآني يحق لنا أن نفتخر فيه. أننا نريد أن يكون الطالب ماهراً متقناً لحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى قبل الصف العاشر. نعم. ليش قبل الصف العاشر؟ ليش سألت عن عظيم. لاحظنا أن الدورات المكثفة نتائج الصغار فيها كانت رائعة ومفاجئة. نعم. الأمر الثاني وهو ملاحظ عند الجميع، نعم. أن في كثير وسواد أعظم من أبنائنا وبناتنا ما شاء الله أصوات جميلة. نعم. ويبدأون في سن مبكرة، لما دخل في المرحلة الثانوية لا بدأ يعني تقريبا يعني قد يكون في توقف أو تراجع كبير في الاستمرار في الحفظ. فتور. نعم. يستهدف مشروع الماهر قبل العاشر خطة منهجية لختم القرآن خلال 5 سنوات، وقد انطلق المشروع في عام 2017 تحت مظلة جمعية حفاظ القرآنية. أنا تجربة شخصية، عندي 4 من الأولاد، الله يبارك في أولادكم وأولاد جميع الأخوة والأخوات. آمين آمين. 2 منهم حفظوا القرآن قبل يدخلون الثانوي. نعم. يعني قبل الصف العاشر. نعم. فاللي فلت إن صح التعبير، نعم، وحفظ قبل لا يدخل في معمعة المرحلة الثانوية، نعم، والمعدل التراكمي تمكن. نعم. الاثنين الآخرين دخلوا الثانوي وما ما ختموا. إلى يومك ما ختموا، ما قدروا يختموا، سبحان الله، إلى يومك. نعم. أصلا يبارك في الجميع، يعني نعم. هذا ما ينقص يعني صحيح. من قدر أحد. نعم. لكن اللي نشوف هذه هي التجربة الواضحة أمامك العملية. واضح. نعم. هذا استقراء. نعم. الآن وسلف الأمة، علماء الأمة اللي كانوا يحفظون، صحيح، كانوا يحفظون في سن مبكرة. نعم. أحيا قلوبا في ربى آياته ويضيء ثغر الكون من مشكاته فأضمه ويضمني. الطالب اللي صوته جميل، اللي عنده فصاحة، يكون عندكم في هذا المشروع. يعني أنتم عندكم شروط لدخول الطالب في مشروع الماهر قبل الصف العاشر. نعم. صحيح؟ نعم. ما هي الشروط شيخنا؟ تكون عنده سلامة القراءة من المصحف. نعم. لأن احنا مو تلقين. نعم. ما راح يكون في شيخ يلقن. أي نعم. يعرف يقرأ. لازم يعرف يقرأ نعم. المصحف. نعم. وكذلك نعمل له اختبار قدرات بسيط، يعني نعم. نعطيه نص صفحة أي. من غير حفظه. أي. عندنا منهج معين من غير حفظه. تشوفون فترة. نقول له هاك نص ساعة، نقول له خذ نص ساعة. نعم. واحفظ وتعال. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. شنو منهجكم شيخنا؟ شيخنا الكريم، المنهج احنا وضعنا منهج بحيث يتناسب مع أحوال الناس في هذا الزمن. عندنا المنهج هو ختم القرآن الكريم خلال 5 سنوات. نعم. لكن احنا الحمد لله من واقع تجربة وخبرة. أنا قلت لك. نعم. اليوم قلت لك في أول شيء إن فاجئونا الصغار في الدورات المكثفة بإنجازهم. صحيح. أول يوم يحفظ 5 صفحات، ثاني يوم 6 صفحات، آخر يوم يحفظ حزب بيوم. تبارك الله. خلاص نعم. خلاص العقل صحيح. يعني تدرب. نعم. وأصبح في بيئة تنافسية. وهذا العمر بالذات. هذا العمر. نعم. التنافس بينهم. نعم.
يعني يفعل يعني مفعول عجيب. صحيح. نظام التحفيظ عندنا أو طريقتنا عندنا طريقة التيسير، طريقة تقوم على الحفظ والتثبيت والمراجعة، وحطيناها في كراس منهج الحفظ نتعامل معاه مثل المادة الدراسية تماما. وهذا أكثر ما يريح ولي الأمر ترى. بالضبط. نعم. مكتوب إيش عنده من حفظ، من تثبيت، من مراجعة. نعم. يكتب له، يعني الشيخ يكتب للطالب وصفة أسبوعية مقدما. قصص حصلت لكم شيخ في هذا المشروع في هالسنوات الماضية نبي نسمعها، نبي الكل يستفيد منها. أولياء الأمور نعم. أصبحوا جزء من المشروع. نعم صحيح. عندنا طالب في شهر رمضان يختم كل 3 أيام شيخ. تبارك الله تبارك الله. يختم كل 3 أيام. تبارك الله تبارك الله. كم عمره الولد هذا؟ سابع. سادس. الله. صف سادس. الله. يعني أنا محفظ لما قال لي هالمعلومة والله يعني سبحان الله. تبارك والله الله. يعني فرحني والله. تبارك الله تبارك الله. بشوف كل 3 أيام في رمضان يختم من الفجر إلى العشاء كله قرآن وتحفيظ، فتنقطع عن الدنيا وعن مشاغلها التي لا تنتهي. مشاغلها لا تنتهي وتعيش في نعيم. أيام الدورة المكثفة هي أيام من الجنة معجلة في الدنيا. اسمي عبد الوهاب إبراهيم، بالصف السابع، مشارك بمشروع الماهر قبل الصف العاشر بالدورة المكثفة، وأحفظ تقريبا باليوم 5 صفحات. اسمي محمد مجد، الصف الرابع، مشترك بمشروع الماهر قبل الصف العاشر، وبحفظ معدل 4 صفحات باليوم. أنا اسمي عبد العزيز الكندري، أنا بالصف السابع، أنا مشترك بمشروع الماهر قبل الصف العاشر، وأحفظ معدل 5 صفحات باليوم. حسب ظني واجتهادي المتواضع، صلى الله عليه وسلم، بدون الدورات المكثفة في حفظ القرآن الكريم لهذه الفئة العمرية، نعم. والله أعلم يعني قد لا يدرك الطالب حفظ القرآن الكريم قبل المرحلة الثانوية. الله. أنا اسمي محمد المنذر الحساوي، الصف الخامس، مشترك مشروع الماهر قبل الصف العاشر، أحفظ باليوم 4 صفحات. اسمي يوسف محمد البسام، أنا صف الخامس ومشترك بمشروع الماهر قبل الصف العاشر، ومعدل أحفظ 4 صفحات يوميا. الدورات المكثفة 1، 2 استمارة رحلة حافظ. استمارة رحلة حافظ. هذه بإذن الله تعالى عقب ما يختم يشوف الورقة هذه الله يفرح بها كثيرا. صورته، نعم. اسمه وميلاده وكذا كذا. يوم التحق معانا كان عنده حافظ جزء عامة وتبارك 2، نعطيه أبديت تحديث حق استمارة رحلة حافظ. نعم. شنو حفظت؟ دخلت معانا الدورة المكثفة، شنو حفظ؟ نعطيه على طول، نحط على طول واضح أنت مدون، يعني كم حفظت. نعم. هذا التحديث انه اصبح مثل التاجر اللي قاعد يكسب فلوس. صحيح. كل ما يكسب لا بعد نزيد، كل ما يكسب بعد نبيع. صحيح. 3 جدول المراجعة المفصل لكل طالب بين مفصل نعم. لكل طالب حسب حفظه بين الدورات. نعم. اثناء التوقف. احنا الان عندنا توقف 20 يوم، عندنا شهر. نعم. عندنا 40 يوم. نقول حق الطالب انت حافظ مثلا نصف القرآن، نقسم لك محفوظك، احنا نعطيك جدول من سورة آية إلى سورة آية كل يوم، شنو برنامجك المراجعة. الله. عشان ما لا تحفظ زيادة. لا ركز في مراجعتك. نعم صح. ولا تقول ما عرفت أقسم وردي في المراجعة. احنا مسوي لك ما عندك عذر. 4 عدد الطلبة عند الشيخ من 4 إلى 8، ما في عدد كبير. نعم. يعني أنا دائما أسأل عن التميز في مشاريعنا، خاصة عندنا في بلدنا الكويت شيخنا الحبيب، وهذا التنافس. أجد من يقوم على هذا المشروع المشرف العام هو عنده هم. الماهر قبل الصف العاشر، هذه أفضل مرحلة ممكن تحفظ فيها ولدك القرآن. أنا رسالتي إلى كل أولياء الأمور اليوم في هذه الحلقة، استغلوا هذه الأوقات الذهبية في تشجيع أولادكم وتحبيبهم في حفظ القرآن الكريم. إلى كل ولي أمر، ما تزرع اليوم سوف تحصد بالغد بإذن الله عز وجل. حفظنا اليوم هذا الشاب الجميل القارئ عمر الأمين، حفظ القرآن بسبب رغبة واضحة وصادقة من ولي أمره. أنا الآن أبي أقابله، وبإذن الله تكون هذه الحلقة فعلا رسالة إلى كل أولياء الأمور أنهم يحفظون أبنائهم القرآن. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء، سبحانه هو الله الواحد القهار.
أبيك تقول لي بدايتك شيخ عمر، متى بديت وشون حبيت القرآن وشون سلكت هذا المسلك؟ أنا بديت تقريبا وأنا عمري 5 سنين. نعم. بديت هني بحفظ القرآن، وكان مشجعي للوالد عسى الله يحفظه يا رب. أبرز المشايخ اللي عندي أولاً الشيخ أبو خالد جمال الحسيني. هذا الشيخ اللي أسسني بالتلاوة وأسسني بالحفظ وأسسني بالتجويد. بدأ معي أولاً بسورة الإخلاص لين الحمد لله تميت معه تقريباً 10 أجزاء. وبعدين انتقلت دخلت أيضاً مع أحياء التراث، دخلت معهم عند الشيخ سيد أبو نوح. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين. بعدها رحت عند الشيخ أبو أنس، الشيخ عمر سلمان السعيد. ما شاء الله ما شاء الله. والحمد لله للحين مكمل عنده وبس. وهذه كانت البداية يعني، والله يثبتنا يا رب. آمين آمين، الله يثبتك ويكثر من أمثالك يا شيخ عمر. كانت لي تجربة في المسابقات، ويعني الحمد لله شاركت بعدة مسابقات منها مسابقة الخرافي. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. في المدرسة أنت مختلف بين الطلبة؟ إيه يعني سبحان الله المدرسين يقدموني عنهم دائما. نعم. حتى بالإذاعة بعض المرات، مو بعض المرات، الأغلبية تقريبا يخلوني أقرأ دائما. نعم. بالإذاعة، وحتى المقدمة أنا أقراها، مع إني مالي شغل المقدمة، أنا قارئ قرآن. بس يقولوا لي أنت راح نعم. تقراها. طبعا. أنا كنت قاعد أسمع على الشيخ عمر الحضرمي بربيع القلوب أونلاين، طبعا كان تسميع. فالشيخ شك، هو ما قال لي إن أنا شكيت، شك إن أنا قاعد أغش. هو ما قال لي بس أنا شكيت، فرحت جبت نفس حبل وربط عيني وقعدت أسمع له. لأن أنا سبحان الله حسيت إنه قاعد يشك، فعشان يعني الشك ما يقع في قلب الشيخ سبحان الله قعدت أسمع له وأنا مغمض عيني وحاط الحبل على عيني وقاعد أسمع له. ختمت تقريبا وأنا عمري 14 سنة. ختمت فيها ختمتين. الختمة الأولى كانت على الوالد، والختمة الثانية كانت بربيع القلوب عند الشيخ عمر الحضرمي. بس أنا كنت خايف جدا وقتها، ما أدري ليش، يمكن عشان كان في مشايخ وايد، يعني كان منهم الشيخ بدر العلي، منهم الشيخ عبد الرحمن السعيد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. كنت دائما حتى بالبداية كنت أقول القرآن صعب وايد. نعم. شو راح أخلص أمسك الكتاب أقول وايد، يعني حجمه وايد كبير. نعم. بحفظ هذا كله، شلون راح يدش داخل مخي؟ ثقيل، إنه ثقيل، قولا إيه. ثقيلة. يعني أمسك مصحف أقول وايد 30 جزء 604 صفحة مستحيل أخلصهم، شلون راح يدخلون العقل يعني. سبحان الله ختمت وخلصت، وكنت يعني جدا سعيد وقتها. تعب السنين اللي طافت حسيتها سبحان الله نزال كله بلحظة تقريبا. الله أكبر. أتمنى يعني الجميع يختم والله، وأشجعهم. أبي ردة فعل الوالد والوالدة لما شافوا ولدهم يقرأ آخر صفحة من القرآن حفظها. شلون كانت ردة فعلهم؟ لأن في أولياء الأمور اليوم يشوفونك في الحلقة يبي يعيشون هذا الشيء مع أبنائهم. شلون كانت ردة فعلهم شيخ عمر؟ الوالد لأن هو اللي ختمت عليه كانت فرحته لا توصف. يعني الوالد سبحان الله هو أكثر واحد كان يتعب علي. يعني هو حتى كان يعطيني طرق في المراجعة، مثلا إذا كان مثلا جزء صعب أو الأوجه هذه صعبة فكنت أروح أراجعها وأسمعها. حتى الوالد سبحان الله كان يفضي وقته بس عشاني أنا يعني. يعني جزاهم الله خير، وأسأل الله عز وجل يعني أن يلبسهم تاجا من الوقار يا رب. بعد ما ختمت وسجدت وحضنت الوالد وفرحت هذه الفرحة، خلاص انتهت علاقتك مع القرآن؟ لا. شنو تطمح له؟ والله الحين أطمح له أن قاعد أحاول إني أتقن كثر ما أقدر. يعني الحين أنا ماشي على خطة إتقان، كل أسبوع جزء واحد. نعم. أقرأ الجزء هذا كل يوم. نعم. مرتين لمدة أسبوع، لما أحاول أختمها وأتقن هالجزء هذا كثر ما أقدر. نعم.
تقريبا الخطة راح تاخذ مني 8 شهور 9 شهور، لكن بحاول اتعب كثر ما اقدر احاول اتقن هالقرآن هذا. اذا اتقنته بحاول ان شاء الله ادش على القراءات العشر، واسال الله عز وجل يسهل لنا يعني. قال الناظم رحمه الله تعالى: يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أكثر واحد تأثرت فيه هم شيخين، أكثر شيخين يعني، الشيخ عبد الباسط نسأل الله عز وجل يرحمه، والشيخ محمد المنشاوي. تجيد من بالقراءة؟ يمكن المنشاوي شوي. يلا نسمع الشيخ المنشاوي بصوتك الله يحفظك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. أبدعت حبيبي. إيلانا أنت لك مكانة خاصة في قلبي والله شيخ عمر. الله يبارك فيك. في شيء تبي تقوله؟ في شيء رسالة تبي تقولها؟ بس صغيرة. أي شنو هي؟ يلا. الوقت مهم جدا بهالأيام، سبحان الله الأيام تمر سريعة جدا. يعني إذا كبر في العمر، وهذا يعني واقع الحين، ناس أعمارهم الحين 60 و70 و80 ودهم إنه يحفظون القرآن، يندمون عن العمر اللي راح إنه ما حفظوا القرآن، يندمون الحين ويعضون أصابع الندم إنه ما ختم. فأنا أقول له من الحين، من هاللحظة أنت شنو خسران؟ يعني كلها تقريبا إحنا عندنا باليوم شيخنا 24 ساعة، خذ منها ساعة واحدة خلاها للقرآن، ما راح يندم وما راح يخسر شيء. بالعكس يعني راح إذا ختم راح يعني إن شاء الله بإذن الله يلبس والدينا تاج الوقار، وبركة في حياته، وبركة في حياته وبدراسته، حتى تعامل الناس معه راح يتغير. لا تطوف تقول بحفظ بعد سنة، بحفظ الأسبوع الجاي، بروح أكلم شيخ. لا القرآن ما أثر على دراستك؟ بالعكس، لا يعني بالعكس جدا. سبحان الله القرآن أثر فيني حيل، لدرجة سبحان الله الله عز وجل قام يوفقني يعني بدراستي. الحين بعد ما حفظ القرآن سبحان الله الدرجات بدأت تعلى شوية. فاسأل الله عز وجل أن يثبتنا يا رب على طاعته ويجعل القرآن بصدورنا يا رب. آمين. أنا عادة لما يتكلم الضيف اللي عندي أدخل معه وقاطعه في الكلام، ويعني أزيد عليه من كلماتي وهو يضيف على الكلمات اللي أنا أقولها. إلا هذه الرسالة، رسالة الشيخ عمر، حاولت أني أنا ما قاطعه أبدا. فهذه أعتقد الرسالة لو وضعتها في كل حلقة من برنامج وسام القرآن تكفي لكل شباب المسلمين. ما ودك يكون عندك ابن مثل الشيخ عمر الله يحفظه؟ تبارك الرحمن، تلاوة جميلة، فصاحة في اللسان، ثقة في النفس. يقول الله سبحانه وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. إذا أردت أن الله سبحانه وتعالى يحفظ ابنك، حفظه وعلم القرآن، استقامته من القرآن، هدايته من القرآن، توفيقه في كل حياته من القرآن، فصاحته وبلاغته من القرآن. فاحرص من الآن أن يحصل ابنك على وسام القرآن. تتنفس الأرواح حين تراه، عطرا تفوح شذابه الأفواه، حينا فتأخذنا الحياة، حينا فتأخذنا الحياة، والعين تبكي علها تلقاه، فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله، حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا، شدوا على الأسماع ما أنداه، فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله، حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا،
شدوا على الأسماع ما أنداه. أحيا قلوبا في ربى آياته، ويضيء ثغر الكون من مشكاته، فأضمه ويضمني حتى إذا ما هزني خفق الفؤاد بآيه فرى.